هلا والله متابعين، يعطيكم العافية. ولا اليوم الثاني على التوالي مكاننا السري والمخبأ السري. بس الفرق عن أمس، اليوم راح نطبخ طبختنا هني عبارة عن مقلقل اللحم. راح نوريكم المكونات والطريقة. يعني احنا على قول طالعين كشتة، فشغلنا يعني بسرعة بسرعة. فأهم شيء إن الفكرة توصل لكم إن شاء الله. أوكي حبايبي، سلام. طبعا متابعيني، طبعا هني اللحم كيلو لحم حطينا نزلناه بدون أي زيت. نزل مايه وتقريبا نشف خلاص، يبي له شويه. عرفتها وقاعد نحمس هني. بعدها راح ننزل شويه زيت بس على اساس ما يحترق علينا. بعدين هني راح ننزل البصل. طبعا هذا شغلنا هني، البصل مع الطماط. عندنا البقدونس. هاي الطبخه الثانيه البيض على جنب راح اسويها. هاي مكوناتنا هني، اللي هو الملح، الثوم، بهارات مشكله، الفلفل الحار. هذا طبعا الشيدر حق البيض فوق البيض. هذا الملح حق البيض، عفوا الفلفل الاسود. هذا شغلنا. وهذا الزيت اللي شايفين. قاعده حلوه وكشته حلوه. شو الكشته ما شاء الله، على كيف كيفكم. ما شاء الله ما شاء الله. اجواء حلوه. سمعوا تشكشكه. سمعوا الله. واحلى مقلقل على طريقه الشيف منصور ومنصور وصلاحه. ما شاء الله ما شاء الله. متابعيني طبعا الحيمه هني نشوفها، ونشوف طقطقه. شوفوها ما شاء الله شو قرت. شوف الزيت شويه، مو وايد، شويه بس. بس خلصنا. وعلى طول راح ننزل البصل الابيض. ليش البصل الابيض؟ يعطي كسره لون وما يمتص الزيت ومو حار ولا يطلع ريحه. عرفت حبايبي؟ ما شاء الله. ترى مو وايد. راح نحمس الحين، وكل مرحله اعطوها حقها يا جماعه. بعد البصل راح ننزل الثوم، راح ننزل الفلفل الحار. عقب راح نوريكم ان شاء الله باقي الخطوات ان شاء الله. الطماط بعدين، الطماط واجي. يلا يبقى نرجع لكم بعد دقيقتين 3 دقائق ان شاء الله. متابعين طبعا هذا البصل بدا يذبل. طبعا كل مرحله تعطون حقها، وكل مرحله اللي بعدها اللي قبل راح يستوي. يعني هذا البصل هم راح نحمس، راح يستوي بعد شوي. يعني راح ننزل الفلفل. هذا حوير كويتي، هذا مو حار، حوير. راح ننزل شرايح الثوم وراح نحمس ونعطيه كل مرحله حقها يا جماعه. منها اللحم يستوي زياده ومنها البصل يستوي زياده. عقب راح ننزل بهاراتنا الناعمه ان شاء الله، عباره عن بهار مشكل، بهار لحم، كركم، فلفل اسود، كزبره، فقط لا غير. اوكي حبايبي، يلا ان شاء الله ما شاء الله. ابي الكل يطبق هذه الوصفه يا جماعه. تصلح فطور، تصلح غدا، وتصلح عشاء يا جماعه. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. يا جماعة الخير راح ننزل البهارات. شايفين؟ الله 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 الله. المقلقة نفس طريقة الكبسة، حطوا بهارات كثرة، ما في أي مشكلة يا جماعة. في ناس يحطون فلفل بارد اللي هو الرومي، أصفر وأخضر يعني عرفتوا إشارة المرور يحطون كذي. أنا ما أحب صراحة. ما راح يصير مقلقل، راح يصير فهيته صراحة. يعني أنا أتوقع شيء راح يصير فهيته. فدائما خل طبخاتكم مميزة، كل شيء له شيء يا جماعة. ما يصير يعني الفهيته والمقلقل والشوربه نفس الشيء، لا طبعا. كل شيء له تكنيك وله بخطواته وطريقته ومكوناته والشغل ماله. ان شاء الله نخلي شويه بس. اوكي. عقب راح ننزل ان شاء الله الطماط. اوكي حبايبي، يلا كحلوا عيونكم، كحلوا عيونكم. يا جماعه الخير جاء دور الطماط او الطماط. ما شاء الله ما شاء الله. طبعا الطماط هني بس لفتين ويسكر. يا جماعه ما نبي يصير مرق عاد. شوفها. ومنها يطريها، نزل ماي الطماط، نزل مايها. الشباب يقول نزل، حط زيت. ايش حق احط زيت؟ الطماط راح ينزل ماي اساسا. نحط الملح، واخر شيء البقدونس يا جماعه. كذي الطريقه هذه بس. وراح نرجع لكم نحط الملح والبقدونس وراح نسكر وراح نبلش بالبيض ان شاء الله. يا جماعه الحين الملح طبعا خشن بس يلا ما عليه، نحاول ننزل شوي شوي. بس كافي. حرك. واخر شيء البقدونس دقيقه وراح نسكر.
الخضره تعرفوا الخضره بعد يعني ما فيها روح الخضره. ما شاء الله. الحين راح ننزل بقدونس. طبعا البقدونس انا مثلجه يعني حاط كميه مثلجه فشوفوا لا تستغربون شنو هذا. بحط شويه بس كسرة لون وطعم. متابعيني يعطيكم العافيه، المخبأ السري لليوم الرابع على التوالي والثالث على التوالي طباخ. اليوم مسويه مشغول ربيان، راح نقلب الجدر وراح تشوفون ان شاء الله الشغل مرتب. سويناه بالفرقاعه مع شرايح البطاط عشان صاحبنا. بسم الله. يلا يبا ابي الكل يقول ما شاء الله. الله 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 الله. راح تشوفون ان شاء الله الشغل مرتب. سويناه بالفرقاعه مع شرايح البطاط عشان صاحبنا. الخلطه تحت العيش بشويه اساس يفصل بين الخلطه وبين العيش. شوفوا هذا ربيان يا جماعه، هذا ربيان شوفوا ما شاء الله صار تحت خندوق. ذايبه. الحين راح نحط السمنه البلدي. طبعا الشباب ما يبون، في اثنين ما يبون، احنا نبي صوبنا، احنا نبي صوبنا بس. الله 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 الله. راح نزينه بالبقدونس يا جماعه الخير. كسرة لون كسرة لون ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وعلينا بالعافيه يا جماعه الخير، علينا بالعافيه بالعافيه.